كرر الكدبة، عدل في صياغتها واكدبها تاني وتالت، غلفها بأشكال مختلفة وارجع اكدبها تاني، هتتحول لحقيقة من الصعب جدا انك تقدر تكدبها. العواف عليكم. انا مش عارف بصراحه معنى العواف دي ايه، بس كنت بسمعها كده في البلد. انشغلنا بالعواف ونسيتوني المقدمه. انا زياد فؤاد، صحفي وشغال في الاعلام من 24 سنه، وعاوز اقول لك ان الموهبه من غير علم زي السفينه من غير بحر، ودي حكمه انا لسه مألفها حالا. بدون رغي كتير يلا بينا ندخل في المفيد. في الحلقات اللي فاتت اتكلمنا عن دور وهدف الاعلام، وعايده وفايده والخنفسه والقدره على فمها. تقدر ترجع للحلقات اللي فاتت تتفرج عليها. خلينا النهارده نتكلم عن حاجه جديده، وهي الوسيله. عشان تتواصل مع حد تواصل ناجح لازم تختار وسيله مناسبه للتواصل معاه. يعني ما ينفعش تروح تكلم جدك اللي عايش من ايام حمله فريزر وتقول له بينا سناب شات. انا بنتي لما بتقول لي تعالى ديسكورد بفتكرها بتشتم. ولا تكلم صاحبك وتقول له هكتب لك رساله بالتلغراف او هبعت لك رساله في كعب حمام زاجل. علشان كده لازم تختار الوسيله الصح اللي تقدر توصل بيها رسالتك حسب نوع الرساله وامكانيات وعمر المستقبل. وتعالى بقى اكلمك عن نقطه مهمه جدا في عمليه الترميز. فاكر لما قلت لك اننا لما بنسمع جمل معينه بنترجمها لمعاني تانية؟ ايوه، زي الخنفسه يا متابع يا جام. ايه بقى اللي حصل هنا؟ يعني ازاي فهمناها كده؟ في ميكانيزم بتحصل جوه عقولنا، فالمرسل بيحول معاني معينه لرموز، وبيقولوا الرموز دي للمستقبل، والمستقبل بيحول الرموز دي لمعاني جوه دماغه، وبيفهم من خلالها المرسل قصده يقول ايه. طب ليه الفرهده دي؟ ببساطه يا صاحبي لان الرمز بيوصل المعنى بشكل ملفت اكتر للعقل، وبيزود استجابه الشخص للمعنى عكس الكلام المباشر. لكن خد بالك، لازم تستخدم الرمز الصحيح في المكان الصحيح مع الشخص الصحيح حسب معتقدات الشخص اللي بتوجه له الرسالة والمكان اللي عايش فيه. عشان كده لما تخاطب جمهور معين لازم تختار الرمز اللي ينفع مع ثقافته وفهمه. وهحكي لك حكاية من الواقع. منتخب المغرب اسمه أسود الأطلس، ولما فاز منتخب سيدات المغرب ببطولة كبرى كتبت الصحافة المغربية عنوان جميل جدا: لبؤات الأطلس بطلات خارقات. العنوان ده لما جه مصر كان مسخرة السوشيال ميديا. وفكرني في آخر الحلقة هقول لك ليه السيدة زوجة الأسد المحترمة بيستخدمها الشعب المصري كشتيمة، وليه أهل الخليج بيقولوا على الخدام بشكار مع إنها كلمة مش موجودة في أي لغة أصلا. ما تقلقش، اللي قلته ده مش تكرار، ده طرف رباط للي جاي. نبطل رغي بقى ونتكلم عن الدعاية. بكل بساطة الدعاية هي طريقة من طرق الإقناع والانتشار والتوجيه. فممكن تكون الدعاية بتستثير عاطفتك أو عقلك أو ميولك لاتجاه معين، زي إنك تلاقي إعلانات بتظهر لك عن فلسطين، طبيعي كعربي هتتفاعل معاها. كذلك لو أوروبي هتظهر لك أكتر إعلانات للتضامن مع أوكرانيا. بس أنا عايزك تركز معايا قوي في نقطة التوجيه دي، لأننا نقدر نقول إن النقطة دي هي النقطة العمياء اللي عينك مش بتوصل لها. تعرف فيلم فوكس بتاع ويل سميث؟ في مشهد من مشاهد الفيلم ويل سميث شغال حرامي محترف، كان عايز يكسب واحد ملياردير كبير بيجي الرهانات. فكانوا بيتفرجوا على ماتش كورة أمريكية، وعمك ويل سميث كان بيتراهن مع مراته بصوت عالي جنب الراجل. هنا ويل سميث بدأ يستثير الجزء اللي الراجل بيحبه، وفعلا أول الخطة نجح، والملياردير بدأ معاه نقاش إنه يتراهن معاه. فبدأ الرهان ب$10، وبعدين $100، وبعدين $1000، لحد ما وصل ل$1,000,000 تقريبا. وكان الرهان إن الملياردير يختار رقم من أرقام اللعيبة في الملعب من غير ما يقول عليه، ومطلوب من مرات ويل سميث تبص الأرقام اللعيبة وتختار الرقم اللي الملياردير بيفكر فيه في الوقت الحالي. طبعا ده شيء مجنون. فضلت مراته تضربه ولا ما تعملش كده وحرام عليك وهتضيع فلوسنا وهتخسرنا الرهان. المهم مسكت مرات ويل المنظار وبدأت تبص على اللعيبة، واتفاجئت ان صاحب ويل واقف في الملعب ولابس رقم 7. طبعا ويل كان متفق مع صاحبه انه يدخل برقم 7 عشان مراته تختاره، وفعلا مرات ويل سميث اختارت الرقم 7. والادرينالين بتاع الملياردير وويل سميث ومراته والمشاهدين رفع للسما. انا فاكر لقيت نفسي بعرق وانا بتفرج على المشهد مش فاهم، لحد ما لقينا الملياردير بيزعق بصوت عالي وبيضحك وبيقول ان فعلا الرقم اللي بيفكر فيه هو رقم 7، وكسب ويل الرهان. طب ازاي؟ هو ببساطة ويل معرفش هو بيفكر في ايه ولا مراته، هو اجبره يفكر في الرقم ده من غير ما الملياردير يشعر. ويل سميث اشتغل على اللاوعي بتاع الراجل، فبدأ من قبلها بكذا يوم يحط رقم 7 في كل مكان بيروح له، على ازاز العربية، على المفاتيح، وفي التلفزيون. في كل مكان عين الملياردير بتقع عليه كان بيلاقي رقم 7. فبدأ اللاوعي عند الراجل يخزن رقم 7 من غير ما الغلبان يشعر ايه اللي بيحصل، لحد ما اختار الرقم 7
نتيجة تأثره بيه في الوقت اللي فات ده كله. لو شايف ان الموضوع ده خيالي شوية فخليني اقول لك ان بيتمارس عليك نفس طريقة الدعاية من غير ما تحس. تقدر تقول لي دلوقتي ايه هي اشهر شركة مشروبات غازية؟ اول حاجة جت في بالك هي بيبسي، صح؟ طب ليه؟ مفي شركات تانية كتير. طب ليه شركة بالشهرة دي وبالكبر ده تعمل اعلانات بملايين لغاية دلوقتي وكل شوية ويجيبوا عمرو دياب ومحمد صلاح وميسي ومش ناقص غير ان هم يجيبوا رضا البحراوي؟ بص، صب لك سبيروس باتس وخلينا افهمك. ببساطة يا صديقي، شركة بيبسي هتفضل طول الوقت تعمل اعلانات حتى لو مبيعاتها طلعت السما، لانهم بيلعبوا على اللاوعي بتاع حضرتك من خلال الظهور الكتير. هتمشي على المحور تلاقي اعلانات بيبسي كبيره وضخمه جدا، وعلى الدائري تلاقي اعلانات بيبسي، وفي التلفزيون اعلانات بيبسي، ولما تفتح الراديو هتلاقي اعلانات بيبسي. مش ناقص غير تدخل الحمام تلاقي اعلانات بيبسي. ده من غير ما تحس بينطبع في عقلك الباطن وبيأثر على اختيارك للمنتج وبيوجهك طول الوقت حتى وانت مش حاسس ان اول ما تقف قدام تلاجة هتفتح هتجيب البيبسي لا إرادية، ايدك هتتمدلها لوحدها. مع ان سبيروس باتس ما اثرتش معاك في حاجه، صرف النظر ان انت ما بتلاقيهاش بس ما بتجيش في بالك اصلا. بس بقى ما تحورش الاهتمام ما بيطلبش. ففكره الدعايه والانتشار هي نظريا تاني اهم حاجه في التاثير، ده لو اعتبرنا ان جوده المحتوى هي رقم واحد. علشان كده اغلب النظم السياسيه بيكون ساعات عنده احساس لا احبك ولا اقدر على بعدك ناحيه رجال الاعلام، محتاجهم لكن بيخاف منهم. ليه؟ لان دول ببساطه اللي قادرين يخلوك في عيون الناس ملاك بجناحين او شيطان بيحمل مخططات ماسونيه من عصر الماورائيات في حقبه البتنجان الازرق. علشان كده الدعايه سواء شئت ام ابيت هي عنصر القوه بالنسبه لاي منتج اعلامي، خاصه ان الخوارزميات دلوقتي بتاعت الفيسبوك وبتاعت كل السوشيال ميديا بقت بتتجه ناحيه الحاجه اللي بتتكرر كتير واللي الناس بتروح لها اكتر، وده هيودينا في ناحيه الدعايه الايجابيه والدعايه السلبيه. وخدها مني كلمه، سواء دعايه سلبيه او ايجابيه فهي في الاخر دعايه، واللي هيدخل يمدحك او يشكرك في الكومنتات فده هيزود انتشارك ووصولك لعدد اكبر. ام نور اللي بتقدم محتوى كيف تطبخ المحشي، التريقه عليها نجاح ليها، تخيل. ده هيزود فرص وصول الناس ليها اكتر واكتر ويخلي محتواها يحقق ملايين المشاهدات، وتشتري مرسيدس وبي ام دبليو وانت لسه قاعد بتشتم ومش معاك تجيب كيس شيبسي او حتى اكبر وسيطر. بمناسبة اكبر وسيطر، ابقى فكرني اكلمك عن تأثير العبارات الرنانة اللي بيسموها السلوجن. بقول لك لو رحت عملت فيديوهات عبيطة عشان تتشتم وتحقق مشاهدات كتير ما تقولش زياد اللي قال لي ده انت جيت لي في وقتك. ماليش دعوة يا عم، لكن انا بفهمك الموضوع بيمشي ازاي وازاي الناس دي بتوصل للملايين دي رغم ان بتتشتم ورغم ان محدش بيحبها. بحبك يا ام نور، ابقى اعملي لي شير ونعمل مع بعض فيديو طريقة طبخ الإعلام على نار هادية. طبعا انت قاعد مستني تعرف السيدة المحترمة حرم ملك الغابة بتستخدم في مصر للشتيمة ليه؟ بص يا سيدي، في كلمة شوارعية باللغة الفرنسية معناها عاهرة وهي لابوا، وهي نفس النطق تقريبا في الأسبانية أو حاجة شبه كده. انا مش فاهم حاجة من الانجليزي والترانسليشن بتاعك ده. لما اتقالت في الشارع ولما سمعها عامة الشعب اللي ما كانوش متعلمين وقتها بتتقال على العاهرة، اعتبروا ان انثى الاسد شتيمة لتشابه نطق الكلمتين في العامية المصرية. وبنفس المنطق الانجليز لما عربياتهم كانت بتغرز في الرملة كانوا بينادوا على الخادم وبيقولوا له بوشكار يعني زق العربية. فافتكر اهل الخليج في الوقت ده ان بشكار يعني خدام. انا كتر الرغي تعبني وكارت الميموري خلص الصراحة. الحلقة الجاية يا صاحبي مهمة جدا لاننا هنتكلم ليه علم الاعلام بدأ ينتشر ويكبر في الفترة ما بين الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية، وهنتكلم عن واحد من أهم أساتذة الإعلام اللي حطوا أسس لكيفية زراعة عش الغراب في المخ. كمان الحلقة الجاية هنتكلم عن حاجة تانية أنا مش عارف إيه هي حقيقي لأن لسه ما كتبناش السكريبت. في النهاية ما تنساش فعل الخير باللايك والشير، ولو على يوتيوب تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس علشان توصلك حلقاتنا أول بأول. وقول لنا رأيك في كومنت علشان رأيك مهم وانت كمان مهم. سلام يا عم المهم.